بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق كل شيء بقدر، الذي أمات كل شيء وحشر، والصلاة والسلام على خير البشر محمد المصطفى وعلى آله الأطهر. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الأكرم الأنور. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الأشر. إن المجرمين في ضلال وسعر، يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر، وكل صغير وكبير مستقر. إن المتقين في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم.